طالبه المعاش بس، انا مش طالبه حياتي، طالبه المعاش بس. انت المعاش مش عامل حاجه المعاش؟ ها مش عامل، اصل انا ودني واسحين مركب السمنه. انت كنت بتعمل ايه دلوقتي هنا؟ كنت منكش الكباب وشويه عيش. فين عيالك يا سيدي؟ ما اقول لك بنتي متجوزه بصف. عايشه لوحدك؟ اه. فين؟ ها؟ فين؟ في تمارين. اوه